هذه السعودية، مطافي السعودية مالت الخفجي، مطافي السعودية مالت الخفجي داش الكويت مساعدة لأهل صباح الأحمد، وجزاهم الله خير، وجزا المملكة خير، وجزا سلمان خير فزعتهم لأهل الكويت. وهذه طبعا من عوايدهم، وبيض الله وجيههم وعساهم على القوة، والكويت والسعودية إن شاء الله إخوان، وعسى الله يجمع الخليج على خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه السعودية، مطافي السعودية مالت الخفجي، مطافي السعودية مالت الخفجي داش الكويت مساعدة لأهل صباح الأحمد، وجزاهم الله خير، وجزا المملكة خير، وجزا سلمان خير فزعتهم لأهل الكويت. وهذه طبعا من عوايدهم، وبيض الله وجيههم وعساهم على القوة، والكويت والسعودية إن شاء الله إخوان، وعسى الله يجمع الخليج على خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ساتر يا اهل الشفا، شوف يا ساتر استر، لا حول ولا قوة الا بالله. ناصر على اسمه حطب. شوف ذا وين جلس فوق التريلا. لندن ولا باريس تحوال؟ لندن ولا باريس تحوال؟ ايوه والله السيارات غرقانه في النفق، قسم ولا 50 سياره. عبادي زياد وينه؟ وين الطواقي؟ وين زياد؟ 50 سياره غرقانه. زياد والله يا زياد، يا الله شوف مسكين ذاك. يلا جاي جايزاكم المطر. الله يخلف عليهم عشان ما توقف.